احنا على بالك les questions qui posent لك، يقول لك شكون هو le meilleur entraîneur، على بالك c'est des étapes ومراحل، ما تقدرش. وعلاش انا نقول له؟ فهمتني؟ علاش قلت له هذاك وقت وهذا وقت، باش ما ندخلوش فيه. احنا كنا نتكلموا عليه، اسمح لي، كنا نتكلموا الفريق الوطني، نقولوا هذا les 10 années dernières كيفاش، فهمتني؟ Non، les dix راني d'accord معاك، les 10 dernières مع même plus. même plus. عمي اسماعيل خباطو، البارح تكلمت الله يرحمه. عليه وعطيت كاع، parce que دربت معاه ونعرفه. الريال مدريد كان يبعث لهم des différents schémas tactiques، واش بك؟ كان كيما نقول لك la technologie تاع دركا هو كانت عنده. اسماعيل خباطو c'est un fin مخ، فهمتني؟ mais بالماضي واش جاب؟ Les mêmes joueurs اللي كان مدرب على راسهم ما نجحش بهم، هو عرف كيفاش تدي Coupe d'Afrique في l'Égypte، c'est pas donné à tout le monde. La qualité de jeu، ولينا من اكبر الفرق في العالم. في العالم، نعم. شوفهم دركا ترتاح، كاش جزائري يروح يشوف، قال غدوه كان المقابلة تاع الفريق الوطني، راه مرتاح في الدار، مش كيما كنا واحد الوقت نتقلقوا ولا. C'est pour ça قلت في هذا الوقت الحالي c'est l'un des meilleurs. نعم.